ايه تكسب ثواب عشان يبقى لف عند هلال المثلث. يخش موضوع الجنس عن علم يقول لك المثلث ميقات مبين ومعلوم. هلال ميقات لل 30 يوم وعرفناهم بقانون الاحرف والارقام، نعرفهم في الذره بدات من الثلاث عناصر دول. عندما تجذب اي عنصر منشق من هذه النواه يتجذب الى ان يؤدي لشعبه تتقل تنزل الارض تاني ولما جرى الى ان تمر من سم الخياط. لو انت مش عدساي، لو انت على بكايه ليك ميقات ابحث عليه فوق وانت تعلمه كانك تراه، وتاخد بكل الاسباب المؤديه الى العروج، لاننا في الدرك ولا ندري، ولكن يوجد درك ما هو اصعب، ولكن جعل لنا هذا قرآن كريم مبين في رق منشور فيه الخير وفيه الشر. اصل احنا في عالم اليسار، اهل اليمين فوق. لينا لازم ليه الطواف الشمال يسار عشان تعرف انك من اهلها، وليه 7 علشان ما تنساش ال7 ايام، عشان انت جيت لقيتها ال7 في المسائل. طب وانت يا عم ال7 قرآن هتقرأ تواريخ واسماء الله انت لما بتحتفظ في اسمك بتقول يا رب اسمي ايه وما انت قدام انت بتعمل ايه. فهنا عندما ترى المثلث تطلع رقم 1 كده تقول مين صاحب المثلث ده رقم 1. اطلعه ازاي؟ ده انا ما عنديش نفس، بس انا هتسلم حتى اعي ان من ارباب الله في الارض اللي اصابوا السنه وغير قادرين على انهم يعرضوا الرابعه. ليه؟ لانه هينزل تاني هيدرس المثلث اللي احنا بنقول في اللجنه الاولى بتاعته دلوقتي، اللي هيشكل بالامم كافه مع مراعاه وضع الديمومي بالفلاحي المصطباوي للامم كافه، ونغرس كفانا قلع. يمكن ده سبب لان البأس بدايه خير. وبشر الصابرين، وانا شايف المنصبين فيهم خير، ولو ما كان فيهم خير ما نصبوا. إذا كنا نستحق الخير هيجوا بالخير، نستحق الشر بيجوا بالشر. وأولي البأس بيبقى معاه مثلث بأس، وأولي الخير معاه مثلث خير، ولكن أنت تعي من هو الرابع في عالم الصبر، لأن المثلث ميقات مبين ومعلوم لأهل المثلث. أصل أهل الديانات احنا اختلفنا فيه، ولكن المثلث مش هنختلف فيه. أصله قائم على 4، يحمل 4 فصول ومقطفين يدونا أول الأزواج 3 و3 6 يبقى ضربنا بالطول. الله ده احنا من نفس التكوين. طب ده ايه اللي خلانا حلوين كده وجمال وعارفين نتكلم ورياضة وبتاع وحلبوك؟ لا ده في هنا روح يا عم. انت اطلب بس انت بس بالعلم عشان ترفع. اللي عرفت انت بتطلب ايه ومن مين تأكد. لو طلعت المثلث صح يا مولانا، اصل انا بحبك ومش هطلع المنبر ده، انا بس يا دوب امثل لك. اصل انا ممثل كده، امثل مشهد لحد ما اطلع على 3 واقول لك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصل انا وضحت لك التيوبات ولسه محتاج في اعوذ بالله من الشيطان الرجيم حرف الالف ما عدتش منه، بس هقول اما بعد وهعرفكم بقانون الاحرف والارقام ما معنى اما وبعد ومن صاحبهم وبالقانون القائم على الاحرف والاسماء. الاحرف تدي اسماء والارقام تدينا ملايين والاف. يبقى رقم 1 يعرفني برب العرش العظيم الواحد صاحب التكوين صاحب هذه النواة. لو ما كان موجود ما كنا وجدنا، لأن وجدنا ولم نكن شيئا. ليه؟ لأن نسب لنفسه الجمع علشان يقول نحن نزلنا الذكر، لأن نحن هنا هو رقم 1، والنفس اللي هتجوب في أقطارها بمقياس مثلث نواة الذرة بميقات مبين ومعلوم مثلث 60 70 فوق ال70 لازم تكون أمين أيا كانت ديانتك، لأنك مثلث. خلاص بقيت مثلث جامع كل الديانات، بعضنا لبعض ظاهرة، وتقوى الله هي الحجة البيضاء. هلال يبدأ من جديد، بدايته خير نهايته خير، علشان الحساب يرمي واحنا هنا بنتحاسب بمقياس مثلث نواة الذرة.
إلى رجعنا على طول في برق البصر لما لأن في قانون كان تحت أقدام الرسول، ليه ما فتحتوش في ليلة القدر اللي هي خير من 1000 شهر مدار النجم؟ ادالك مدار النجم بمقياس الألف حتى تعي 1000 عام اللي فيهم 1000 شهر، كل عام فيه شهر، تديك بقى الحسبة مظبوط حتى تتدبر. ترى الزوج التاني ال1000 ده متقارب، طب فين؟ طب غلوه شهر ورقوه شهر، طب في ميمنة وميسرة، يبقى 4 شهور خريف، يبقى ده اداني التورث حركة دائمة 4، يبقى رقم 4 في التورث. يعني أنا رقم 4 اللي جاي يورث المثلث ده، ما هو هيورثها لعباده الصالحين حتى وإن كانوا أصحاب بأس، لأننا نستحق فنقف أمام الله بصاحب البأس ونتوب على ما نفعله الآن. هي دي البداية، المثلث، وأنت تعي صاحب المثلث. اللبنة الأولى تعرفك إن فيه خالق وجد لك 3 وأنت المورث الصالح اللي هتورثه المثلث ده. طب مين اللي خلقه؟ لا بعدين تعرف، بس شوف هيشتغل ازاي، لان انت التورث. طب انت واحد، ما ينفعش تبقى مكان الواحد، لازم تلاقي لك واحد عشان هتجمع رقم 5. ايه هو الدائره المغلقه؟ الماء، النار، الهواء، التراب، الحديد. ما هو هذا المثلث زوجين الرق زائد ذره النار انجبوا نواته ال5 عناصر دول عشان نبني منهم المناسك اللي هنعبد فيها ونحبر فيها ونقدس فيها ونحرب فيها ونصلي فيها. جامعة ده كلها ذرة، ولله يعني بيته. مين بيعمل؟ ليه نعمل في بيت الله كده؟ إذا كان بيوتكم خذوا من بيوتكم مساجد، يعني أنت بتصلي في بيتك يعني مسجد، حرم يعني ليه؟ إحنا في عصر المحرمات الآن. أنا الأول نشوف الخير، ما عجبناش نرجع تاني، ده إحنا عارفين السر. No problem identity please. You understand? أصلا المنصب منطقة. فيا مولانا أنا بحبك أنت وسيدنا الحق وسيدنا وحبيبنا المثلثين اللي هنقعد مع بعض بعضنا لبعض ظهيرة، نشوف فين الفئة الضالة الرابعة نهديها إلى هذا المثلث ونديها فلوس تصنع فيهم البناء والغواص والحلبكاوي والبلبكاوي والقهاوي والعلماء واعلام وذره ومجره. منهج دراسي حديث مشكل في مثلث، تكوينه لبنته ومقلده منظومه علميه مقلدها المثلث تحت قدم سيد الخلق الشريف العظيم الكامل المكمل النور على نور. يبقى رقم 1 عرفتك بالوحدانية، إذا المثلث 3 من صاحبه ما تسألش. طب أنا مين؟ أنت المورث عبد الصالح، وأدي زوجتك أهو، علشان أنتوا هتبقوا في المثلث ده أول الأزواج، هتضربوا فيه مثلثات. يوه أنت بس ما عليك كده مراك الله. أيوه هو كده أصلها عمران كلها حجة 7 لفات والبخت ضايع. مش عليا الحمد لله، انا قبضت من رب العرش العظيم. انا بقول لناس مش عارفه منين يودي على فين، اللي هم الفئه بتاعت البسيطه اللي انا بدن في مصر. اصلا انا هي طالب من بني الطيل مدينه الجاه للمطلق. فبناء على هذا الاساس للحوار سمات قائمه على مصطباوي زراوي نوواوي. اصلا انا بالراوي عالم الثعالب في وادي السجاد. عدنا الى الارض. مشاكل ما يعملش كده. ده الحمار بيبقى ماشي يشوف القنبله ماشيه تفك كده، ايه الفاسيه دي؟ ايه دي الفاسيه؟ يقول ان انكر الاصوات وصوت الحمير. يعني انت بقيت اعلى من صوت الحمار، ده انت جعست الحمار يا عم الله. اصلا وانا بدور كده على نفسي في المثلث بيقابلنا حاجات كده. ما انا بدائي جاي راكب بقى
مطلي. فرقم واحد انا عرفت الله اهو ان هو اللي وجد لي المثلث ده وحطني بديل له في الارض. ادى رقم 4 يديني صفه التوارث. طب ايه المثلث؟ زوجين نار زوجين رق منهم الذكر والانثى زي ذره النار اللي ادت للتطهير لانها بكتيريا. فمن هنا لما ادت للتطهير هنا كونت 7 مثانية. لا يبقى احنا كده عرفنا ان المثلث ده المقدار وقف عليه الرسول. ننزل بقى من عليه، احنا كده اصبنا السنه، ننزل من عليه كده ونبص تحت قدم الرسول عليه الصلاه والسلام. نبص للمثلث وكنتم ازواجا ثلاثه زوجين الرب وجت ذره النار بثلاثه برضه لانها تشكل ظل ذي 3 شعب. حتى بص لثقب الكبريت ترى اللي فوق ابيض، اللي في المنتصف احمر، اللي تحت ابيض ولكن بيطلع من نواه سوداء تسمى الماده السوداء الطين كبد، يعني اسود. والكاف تكوين والباء بدايه والدال تمكين مع مراعاه وضع الديمومه بقانون الاحرف والارقام اللي تلبس في اللبنه الاولى دي. لسه ما طلعناش 3 اقول ان في الماشي في الدكه هنطلع هنا. يبقى انا قدست المثلث ان زوجين الرق اهو زي ذره النار كل واحده 3 9 وانا نواتي 9 شهور. يبقى انا الصوم انا هطلع اروح فين؟ لازم 4 اعرفه و5 اعرفه عشان لما اقف على 10 اعرف ان دي الدرجه العاليه الرفيعه تشكل لي نواه قانون الارقام. الرقم يكمن في باطنه علوم الاحرف ويخلق ما لا تعلمون، عندما تساله يعطيك. روح لا ترى الا السور ده، هو ده اللي بينك وبينه. السور ده السور ده هو اللي ملوش لازمه خالص. 60 70 فوق ال 70 يعني كان من الاول كان رحم رب العرش العظيم عشان ما يلحقش الاحتباس الحراري وتغرق مركب نوح بمقياس المجره اللي احنا تونا فيها وهي ذره. يشكل لنا ذره الذره سفينه ابونا نوح وما قعدنا ندور فين على طرق حضارة. ده انا بلاقيه جنب الاهرامات. اصلا انا من 7000 سنه قبل الديانات، فانا ساعات بقى انا اصلا انا اساسا اتهمت بعباده الشمس وبعباده حبسنوت وحبسكوت. ده انا صاحب المثلث، اتهم ازاي ان انا اعبد شمس؟ انا اتمنى عملي يبقى زي الشمس امام الله حتى يراه، لان هو علم الروح فين وهيعرض منين وبيظبط لنفسه ليه المثلث في العروض كده، حاجه كده سوست للروح للنفس كده تديله دفعه. وعملها لنا في الاهرامات علم القهر والموت. مثلث كون عظيم. جيت لقيته وانا ده من 7000 سنه، ده جاب لي النشأة الاولى يعني قبل الديانات. فانا باجي اخش على الديانات الاقيها بكره لسه ما جاتش. فقال لك على ما تجيلهم الديانات في مثلث هيجمع اهلها، اهل الديانات المسلمه اليهوديه المسيحيه، الى ان يعوا الرابع اللي عامل لهم فركشه ده يجعلهم سبب ويهدوه. ازاي واحد يعني ضحك على 3؟ ايه شغل الفروع الرشد ده في المثلث حوالين الاهرامات؟ خوفو من الخوف وخفره المفاهيم ومنقرع لما فهم مختار شعره. فلازم نفهم منقرع لما يجي يتحط كده وبص لازم يعرف ان في مثلث نواه الذره يخترق النانو والفانتو ويبقى الراجل حلو وننهض بقى ونعدي من الماده السوداء ده بقت اسود من كده ما فيه. دخلنا في حرب الكواكب اللي هي بيل ليها مواقيتها عجيبه بيل، واحنا لسه تايهين في ذره في عالم البيل. في بليه من اصغر البلي، لو بليه حكت فيها بقانون الاحرف والارقام اللي لا ناعي عنها شيء وبنشرح فيها دلوقتي، وبدات لنا من رقم 3 مش 1 لاننا جينا لقينا ال3 زوجين الرق زي ذره نار، لانها منهم هنتكون، لانها هيئ لك منها الديمومه ال7 المثانه اللي هتحط فيهم هلال المثلث تطلع تخطب من تحته. لازم تعرف قدسيته اصله مشكله. فعرفنا ان الله موجود وضع لي المثلث ووكلني فيه. طب انا اعيش ازاي يا رب؟ اهي زوجه اهي تطلع لك نسل جيد تقف تخطب فيها، وبيوتكم مساجد بتبدا كده تقوم حاطط النساء في المؤخره حتى يليها قدامها الاطفال، بعد الاطفال الشباب
والصبيه اللي نتوءات الامهات اللي بتبقى عارفه اللي مركز مع ابوه تقوم زقاه في الصف اللي قدام، اللي تايه وينشف الدبان ويقول عسليه تقوم مدياله عسليه تقول له بس خليك كده حبيبي مع ابوك، تقوم تزق اللي ورا قدام. يبقى دورها هنا هيأت في بيتها دون ان تظهر رئيس ووزير، تأتمن على نفسها من خلال وتهيئه يبقى ابن 16 2 8 16 سنه يكون مستوي. امال احنا 3 بنعمل ايه؟ 1 2 3 تضرب الثلاثه في 8 تديك ل 24 ساعه عشان برضه ما تتوهش انك منها علشان تركز في 7 المثانه اصل انت مين؟ ده فرعون، ده فرعون اللي تفرعن وتملع. لسه هو في الآلف ما دخلش على الجنات، لكن بيخاطب آل المثلث الفراعين. والله الفراعين. انا دخلت الاهرامات لقيت واحد ساجد وواحد تاني قاعد شغال نفخ في الصور وتمام، التالت بقى مسح مش مريح نفسه. يا عم ايه دي؟ في ايه؟ واحنا هو ايه اللي انا شايفه في الاهرامات ده؟ ده الديانات اللي هتيجي، ده المقلاد علشان ميزان السماء. قال لك في السماء ميزان 3 نجوم وهم حاطين، قلنا عبدوا الشمس، ده مقلاد اهو جسدوه شالوه قبل ما يجي من تحت سيدنا محمد كده وفرقوه لنا. وربنا هو اللي امرهم بهذا الشيء لان فيهم البناء والغواص بذاته العلي، الى ان نعرف ان الجعزه دي شغاله مباشر معاه.